بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع cough therapy. Today we will discuss treatment of cough or cough therapy. Today's lecture is Dr. Dina Said Abdelrahim, lecturer of pharmacology, Faculty of Medicine, Ain Shams University and MTI University. We will begin with the definition of cough. What is the meaning of cough? Cough is a protective mechanism to expel foreign bodies outside the respiratory tract. أهمية الكف في إنها protection، يعني الكف دي مش حاجة سخيفة بتضايقنا بس، لأ دي ليها أهمية إن هي لو في أي حاجة foreign material دخلت في respiratory tract بيحصل لها expelling أو يعني بتخرج تطرد يعني بره الريسبيراتوري تراكت. زي يعني ابسط مثال بنشوفه في حياتنا مثلا اليوميه، زي مثلا لما بتشرق، لما بيجي حاجه فورين بتخش قطعه مثلا عيش صغيره، اي حاجه من حاجه شبه كده، شويه ميه حتى بتخش بالغلط وانت بتبلع جوه الريسبيراتوري تراكت، فبيحصل ريفلكس سيفير كافينج علشان يخرج الفورين بادي دي. طب وات اف ان الفورين بادي ده ما خرجش بره الريسبيراتوري تراكت؟ بيحصل حواليه انفلاميشن وممكن يعمل سابيوريشن، يعني زي صديد في اللنج، ودي بتبقى ليها سيكونسز مش كويسه. Then we will discuss the types of cough. There are two types of cough. First type is the non-productive dry or useless cough. ودي the main line of treatment بيبقى بالانتيتاسيفز اللي هي مضادات السعال. النون برودكتيف يعني ما بيخرجش حاجه، ما فيش انتاج لشيء. الشيء ده يا ترى هو ايه؟ هو السبيوتم يعني. فبيسموها كحة ناشفة أو دراي كاف. على عكسها خالص البرودكتيف أو اليوسفول كاف بتعمل برودكشن اوف سبيوتم، وده بيبقى برضو السبيوتم هنا بيعتبر فورين بادي، هو ده اللي بيخرج بره الجسم. بتتعالج بإيه؟ بتتعالج بإكسبكتورنتس اللي هي طارد البلغم and mucolytic agents اللي هي مذيبات البلغم. What are the causes of cough? Causes of cough are subdivided into local causes and other causes. Other causes يعني causes not present in the respiratory tract. The local causes is subdivided into upper causes or upper airway diseases and lower airway diseases. Upper airway diseases like allergic rhinitis and pharyngitis. Allergic rhinitis اللي هو الحساسية الأنفية، بيبقى معاها production of some mucus، بيبقى معاها sneezing ومعاها coughing ومعاها راينوريا، يعني فيها مخاط كتير بيخرج من الأنف، فالمخاط ده بيبقى سبب لتهيج الأنف وبعد كده بيعمل كف. لارنجايتس اللي هي التهاب اللارنكس، برضو ده ممكن يكون سبب of كف. طيب ننزل تحت شوية في الريسبيراتوري تراكت، هنلاقي عندنا في البرونكاي أو في الألفيولاي any diseases in bronchi or alveoli can cause cough. طيب other causes not present in the respiratory tract، في عندنا diseases زي مثلا الريفلكس أوسوفوجيتس. الريفلكس أوسوفوجيتس اللي هو ارتجاع المريء. في ارتجاع المريء the acidic content of the stomach come back into the esophagus causing irritation of the esophagus. This esophagitis or التهاب الاسوفيجس بيعمل reflex cough. في كوز تاني general cause بيبقى عن طريق الدراجز. في some drugs have side effects زي ال ACE inhibitors. ال ACE inhibitors is a drug used for treatment of hypertension. لما بتدي العيان ACE inhibitor، أول شكوى بيجي يشتكي لك بيها في الاستشارة بيقول لك يا دكتور أنا حاسس بشرقة شديدة جدا ومعاها كحة، ده بيكون سببها ال ACE inhibitor. فناخد بالنا ان ده ممكن يبقى سبب في ان العيان يوقف الدواء، فناخد بالنا ان احنا ممكن نضطر نستبدل الدواء بحاجة تانية بسبب الكاف الشديد اللي بيعمله ال ACE inhibitors. طيب هبدأ دلوقتي بقى أتكلم عن ال treatment of cough. زي ما احنا قسمنا قبل كده ال cough into dry cough and productive cough، هنبدأ نتكلم عن treatment of dry cough. ال dry cough is treated by antitussive، وزي ما قلنا antitussive اللي هي مضادات السعال. الميكانيزم اوف اكشن بتاعها يا اما بيشتغل peripheral يا اما بيشتغل central.
طيب بيشتغل بريفرال ازاي؟ انا دلوقتي قلت ان الكاف ده ريفلكس، فانا عايزه اعمل انهبيشن للريفلكس ده، فهعمل suppression للسنسوري نيرف اندنجز which initiate الكاف ريفلكس. يبقى انا هاجي على المكان بتاع النيرف اندنجز موجوده بقى في اللنج وموجوده في الريسبيراتوري تراكت كلها، وهعمل لها انهبيشن، وبالتالي مش هيحصل كف بسبب الاريتيشن الموجود. او ان انا اعمل suppression centrally، ان انا اعمل inhibition للميدالري كاف سنتر ذات نفسه، وبالتالي مش هقدر اكمل الريفلكس بتاع الكف، فيحصل decrease للفريكونسي والانتنسيتي اوف ذا كف. هنبدا نتكلم عن واحد واحد فيهم دلوقتي. هنتكلم الاول عن البريفرال انتيتاسيف. زي ما قلنا البريفرال انتيتاسيف دي حاجه هتوقف الكاف ريفلكس بريفرالي، او تعمل inhibition للنيرف sensory nerve endings. عندنا ممكن we can use الديمالسنت، نمرة 2 steam inhalation، نمرة 3 local anesthetics. زي ما احنا شايفين ان كل الحاجات دي act locally. طيب نشوف واحد واحد منهم بيشتغل ازاي. نمرة 1 الديمالسنت. الديمالسنت اللي هو الملطفات، أو زي ايه مثلا الحاجات اللي بتعمل تلطيف، زي اللوزنجز اللي هي اقراص الاستحلاب. لما بيكون عندنا كونديشن زي السور ثروت او الفارنجايتس، اقراص الاستحلاب او اللوزنجز دي بتعمل بروتكتيف كوت، بتعمل كوتنج للميوكوزا اللي فيها الانفلاميشن، وبالتالي هتقلل الحده بتاعه الانفلاميشن شويه. دي الايه ديمالسنت. طيب عندنا نمره 2 الستيم انهاليشن. كتير قوي كنا بنسمع ان احنا لما بيكون في سور ثروت او في كحه او في اي element of respiratory irritation، بيقول لك شم البخار السخن. طيب اشم البخار السخن ليه؟ اولا اما باجي اشم البخار السخن ده بيزود البلاد سيركيوليشن، بيعمل فازو دايلاتيشن ويزود البلاد سيركيوليشن في الريسبيراتوري اريا، وبالتالي بيزود الهيلينج بتاع المكان ده. تاني حاجة ان هو بينكريز البرونكيال جلاند سكريشن، البرونكاي نفسها بتطلع ميوكس، فانا بزود السكريشن ده. طب دي حاجة بينيفيشيال ولا فيها ديس ادفانتج؟ لا، دي هنا كده فيها ادفانتج، ان انا بعمل ثين سوزنج ماتيريال اللي هي الميوكس. الميوكس ده بيعمل لايننج او بيعمل بروتكشن للميوكوزا، فانا باجي كاني بدهن الميوكوزا دي بالميوكس، وبالتالي بقلل حده الانفلاميشن بتاعتها، وما بخليش يبقى فيه كحه بسبب الانفلاميشن ده. طيب ممكن احط حاجه فوق الستيم ده او معاها، يعني we can add tincture benzoin اللي هي في العربي اسمها صبغه جاو، وممكن احط لها المنتول اللي هو زي مستخلص النعناع، ودي كلها بتبقى عباره عن فولاتايل اويلز، زيوت طياره بتخرج مع الستيم ده، وانا اقدر اعمل لها انهاليشن، وبالتالي تعمل سوزنج او ترطيب للمكان ده. طيب اقدر استخدم ايه كمان؟ اقدر استخدم اللوكال اناثيتكس. اللوكال اناثيتكس اللي هي المخدر الموضعي. بستخدمه ليه؟ برضو نفس الفكرة، ان انا بعمل inhibition للسنسوري نيرف اندنجز الموجودة في الريسبيراتوري سيستم. عندنا مثالين موجودين في الكتاب، حاجة اسمها البنزو نوتات، وحاجة اسمها برينوكسي دايازاين. الاثنين دول بيعملوا زي ما قلنا دي sensitization للبالمونري ستريتش ريسبتورز. الستريتش ريسبتورز دي عباره عن ايه؟ لما بيحصل لها ستريتشنج، يعني بتتشد بسبب اي بقى عارض، وجود اي مشكله في المكان ده بسبب الانفلاميشن او ايا كان، بيعمل ريفلكس كاف ساعتها، فبالتالي انا لما بعمل لها دي sensitization بيحصل inhibition of cough. طيب عندنا ده الاثنين بيشتغلوا كده. طيب حاجه كمان اضافيه للبنزوناتات، ان هو كمان بيشتغل سنترالي، يعني ده ليه ديوال اكشن. كمان بيعمل انهبيشن للكاف سنتر. البنزوناتات given orally، والايفكت بتاعه بيبقى start after 10 to 15 minutes، وبيقعد لمدة 4 ساعات and lasts for 4 hours. ده اللوكال اناثيتكس. خلصنا كده البريفرال انتيتاسيفز. هنتكلم بعد كده على السنترال انتيتاسيفز. زي ما قلنا ان المين ميكانيزم بتاعها ان هي بتعمل انهبيشن للكاف سنتر اللي موجود في المظله. المظله ده جزء من البرين موجود فيه سنترز كتير، من ضمنها الريسبيراتوري وكمان الكاف سنتر.
وبالتالي لما انا بشتغل سنترالي احتمال يكون في اكشن اضافي للانتيتاسيفز دي بتشتغل على البرين، بتشتغل على السنترز. طيب عندنا مين الامثله اللي موجوده عندنا؟ زي عندنا حاجات الناركوتيك. احنا زي لو تفتكروا في المورفين وبقيه الاوبيويدز كنا بنقول ان هم من ضمن الاكشنز بتاعتهم ان هم انتيتاسيف، ان هم مضادات للسعال او بيأثروا على الكاف سنتر. طبعا انا اكيد مش هستخدم ناركوتيك، حاجه ناركوتيك وبتعمل كمان ادكشن عشان تعالج كف، لكن احنا بنقولها عشان تبقى عارف ان دي من ضمن الحاجات اللي ليها تأثير في الكف. فبنقسمها يا اما حاجات ناركوتيك واديتيف، ودي طبعا ما بتستخدمش تقريبا خالص، زي مثلا مورفين والهيروين. انا اكيد مش هدي هيروين او ادي مورفين عشان خاطر كف، لا انا اكيد بخليها الحاجات الاعلى زي البين وما شابه. عندنا رقم 2 الناركوتيك relatively non addictive، يعني برضو هي ناركوتيك ولكن ما بتعملش ادكشن قوي، لان ملهاش لا انرجيزك ولا ايفوريك افكت، او الايفكت بتاعها بيبقى قليل، وبالتالي ما فيش هدف ان انا اعمل لها ادكشن، ما بتعمليش السعاده المطلوبه من الادويه دي، فبالتالي مش هعمل لها ادكشن. زي مين؟ زي الكودين فوسفات، ده مثال للناركوتيك اند نون ادكتيف. طيب او relatively non addictive. بعد كده عندنا بقى non narcotic non addictive، وده طبعا اكيد دول اللي بيستخدموا زي ما قلنا دول هيعملوا ايه؟ هيعملوا inhibition للكاف سنتر اللي موجود في المظله. عندنا امثله كتيره، عندنا مثلا زي الدكسترو ميثورفان، عندنا ليفو بروبوكسيفين، عندنا الناركوتين وده واحد من الاوبيوم، ده مستخرج من الاوبيوم الكالويد يعني. وفي حاجات نون اوبيات دي سينثيتك، ودي يعني دي خلينا نقول ان دي استخداماتها اكتر زي البنزوناتات، وبنستخدم كمان الانتي هيستامينكس زي الدايمين هيدرينات او دايمين هيدرامين، دول بيستخدموا برضو كسنترال انتيتاسيف. طيب خلصنا كده التريتمنت اوف النون برودكتيف كف. هنتكلم بقى دلوقتي على البرودكتيف كف. قلنا البرودكشن بتاع الكف ده هيكون ايه؟ هيكون سبيوتم. هستخدم لها حاجتين، هستخدم اكسبكتورنت اللي هي زي ما قلنا اللي هي طاردات البلغم، وهنستخدم الميوكوليتكس اللي هي مذيبات البلغم او مذيبات المخاط. نبدأ الاول بالاكسبكتورنتس. قلنا فايدتها ايه؟ دي help expulsion يعني خروج او اندفاع الفيسد ميوكس، فيسد يعني تخين او سميك غليظ، tenacious sputum اللي هو متماسك solid and sticky يعني متماسك ولزج. دول بيهلب ان هم يخرجوا السبيوتم ده. طيب بنقسمها الى حاجتين، يا اما sedative expectorants يا اما stimulant expectorants. طيب sedative وstimulant على اساس ايه؟ هنشوف بعد كده. السيداتيف expectorant، sedative يعني مهدئ، بيهدوا ايه؟ بيهدوا الانفليمد ميوكوزا. يبقى انا بعمل طبعا زي ما انتم عارفين ان في حاله وجود الكف الميوكوزا بتاعه الريسبيراتوري سيستم بتبقى انفليمد، وبالتالي انا بعمل لها sedation. كمان بيعمل secretion ل large amount of sputum او مش sputum large amount of mucus، بيزود الفلويديتي بتاعه الميوكس، بدل ما كان thick او viscid هيبقى more or less fluid. وكمان السكريشن بتاع السبيوتم ده هيعمل لايننج للميوكوزا وهيعمل لها بروتكشن. طيب انا هعمل الكلام ده عن طريق ايه؟ عن طريق كذا نوع من انواع الاكسبكتورنتس. عندنا الالكالاين، وعندنا النوزيانت، وعندنا السالاين، وعندنا الجوافينسين. هنشوف كل واحد دلوقتي بيشتغل ازاي. اول حاجه عندنا الالكالاين اكسبكتورنت، من اسمه بيزود الالكالينيتي او بيزود القلويه بتاعه البرونكيال سكريشن. ازاي؟ هو بيبقى عباره عن ايه؟ بيبقى عباره عن بوتاسيوم او صوديوم ستريت او اسيتيت او بنزويت، ده التركيب الكيميائي بتاعه. كل دول بيتحولوا الى بايكربونات. يبقى البايكربونات زي ما قلنا ده الكالاين
يبقى بيزود الالكالاين ريزيرف او الالكالي ريزيرف، بيزود كميه الالكالينيتي، بيزود القلويه اللي موجوده في الريسبيراتوري سيستم، وبالتالي بينكريز البرونكيال سكريشن وبيديسولف الميوكس. ده الاكشن بتاع الالكالاين اكسبكتورنت. النوزيانت اكسبكتورنت جاي من كلمه نوزيا اللي هو الغثيان. طب هل انا هدي حاجه طارده للبلغم وتعمل نوزيا للعيان؟ اكيد مش منطقي. طيب امال هم ليه سموها كده؟ هي فعلا نوزيانت، يعني هي فعلا بتعمل نوزيا، ولكن انا بديها ايماتيك. هي ايماتيك، يعني ايه كلمه ايماتيك؟ ايماتيك يعني بتساعد على الترجيع، بتساعد على الفوميتنج، بس بديها بسب ايماتيك دوز، يعني بديها بدوزس ما تسببش فوميتنج. خلاص. طب بديها ليه في حاله الكف؟ بديها ان هي بتعمل irritation للنيرف اندنجز اوف ذا ميوكوزا، بتعمل تهيج في النيرف اندنجز اوف ذا ميوكوزا، في الاعصاب، اسفه في النيرف اندنجز اوف ذا ستومك، بتهيج الاعصاب المغذيه للاستومك، وبالتالي لما بيحصل كده بيحصل ريفلكس برونكيال سكريشن. بنفس الطريقة برضو بيحصل برونكيال سكريشن. البرونكيال سكريشن ده بيبقى سوزنج وبيبقى بيلطف والكلام ده كله، وبيبقى برضو السكريشن بتبقى مش فيسد ولا بتبقى ستيكي، وبيبقى ليها سهولة في الخروج. أمثلة ليها إيه؟ أمثلة ليها الأمونيوم كلورايد والكربونات، أمونيوم كربونات وتنكتشر بينكويكوا. دي عبارة عن مستخلص عشبي ماشي، بيتعمل في صورة صبغة، وبرضو نفس القصة بيتاخد وبيعمل الأكشن ده. بعد كده عندنا ال third type of expectorant is saline expectorant. السلاين اكسبكتورنت ده بيبقى عبارة عن ايودين، نوع من انواع اليود. خلاص. بوتاسيوم او صوديوم ايودايد، ده التركيب بتاعه. طيب بيشتغل ازاي الايودايد اللي هو اليود ده؟ الايودايد بيبقى ابزوربد اورالي، وبعد كده بيبقى سكريتد في الساليفري والبرونكيال جلاندز. اكشولي هو بيبقى سكريتد في كل الجلاندز. هو اليود اصلا من الكاركترستكس بتاعته ان هو بيبقى concentrated inside the glands، فهيروح الساليفري وهيروح البرونكيال جلاندز، هيزود السكريشن بتاعهم بتاع البرونكيال جلاندز، ويعمل ليكويفيكيشن لتنيشيس برضو سبيوتم، يعني هيخلي السبيوتم مور اور ليس ليكويد، ما هيخليهوش سوليد او فيسد. بستخدمه في حالة الكرونيك برونكايتس اللي هو الالتهاب المزمن للشعب الهوائية. طيب ايه مشكلته؟ مشكلته ان هو يود. طيب اول ما نسمع كلمة يود هنقول كل الكلام اللي احنا هنقوله ده، يبقى اي مركب كيميائي موجود في الفارما او اي دراج فيه يود هيبقى هي دي الادفيرس ايفكتس بتاعته. نمرة 1 الرجي، يحصل حساسية ضد اليود ده. نمرة 2 حاجة اسمها ايوديليزم، زي ما قلت ان اليود بيبقى كونسنتريتد في كل الجلاندز، وبالتالي هيروح هيعمل لاكريميشن اللي هو عبارة عن زيادة في إفراز التيرز، يعني هيبقى موجود في الجلاندز بتاعة العين. راينوريا اللي هو عبارة عن يحصل زيادة في المخاط بتاع الأنف. سيالو أدينايتس اللي هو التهاب في الغدد inflammation of the glands of the salivary glands، وبالتالي هيعمل ميتاليك تيست، طعم معدني في الفم، ونوزيا وفوميتنج ودايريا. ده بسبب برضو وجوده في الجلانس بتاعة الجي اي تي. اهم حاجة بقى ان هو كمان انترفير مع الثايرويد فانكشن تيستس، زي ما انتوا عارفين او ان شاء الله هتعرفوا بعدين ان الثايرويد جلاند من اهم العناصر اللي بتساعد على افراز الثايرويد هرمونز هو الايودين، وبالتالي انا لما بهدي ايودين خارجي هيبوظ خالص الثايرويد فانكشن. فلما لو انا هعمل تيست عشان اعرف العيان ده عنده مشكله في الثايرويد ولا لا، مش هتبقى فولس، النتائج بتاعتها هتبقى مش مظبوطه بسبب وجود الايودين الزياده في الجسم. طب ايه الكونتر انديكيشنز بتاعه السلاين اكسبكتورنتس اللي هي containing ايودين؟ اول حاجه ما اقدرش اديها في الاكيوت برونكايتس. احنا قلنا قبل كده ان هي used in chronic bronchitis، ما اقدرش اديها في الاكيوت برونكايتس لان هي irritant. في حالة وجود acute bronchitis اصلا المكان acutely inflamed وفيها redness وhotness والكلام اللي انتوا عارفينه ده كله بتاع acute inflammation، فانا مش عايزة حاجة تعمل irritation اكتر. نمرة 2 لو العيان ده عنده allergy to iodide ما اقدرش اديله السلاين expectorant. لو العيان ده عنده pulmonary TB
ما اقدرش اديله برضو ده، لان هو بيعمل بيدوب الفايبرس تيشو بتاعه الكافيتي. بعد كده ان شاء الله لما ناخد التي بي هنعرف ان التي بي بيعمل زي كافيتيشن او كافيتي، زي تجاويف كده او سيست، يعني اكياس في اللنج. فانا لو دوبت الفايبرس تيشو ده بيحصل سبريدنج للانفكشن اكتر، وده ما ينفعش. بعد كده اخر حاجه طبعا واهم حاجه، لو كان ثايروتوكسيك بيشنت يعني عيان عنده زياده في افراز الثيرويد هرمونز. العيان ده لو بياخد دواء اسمه بوتاسيوم بيركلوريت، ما اقدرش اديله السلاين اكسبكتورنتس containing iodide عشان هيعمل antagonism with this potassium perchlorate. بعد كده اخر حاجه عندنا في الاكسبكتورنتس اللي هي الجوافينيسين. الجوافينيسين ده عباره عن اكسبكتورنت زي اي اكسبكتورنت، بس بستخدمه مينلي في ان هو بيعمل ريليف للسيمبتومز بتاعه الريسبيراتوري كونديشنز. لو عندي بقى مثلا كومن كولد، عندي اكيوت برونكايتس، ريسبيراتوري انفكشن، اي حاجه من الكلام ده كله، بدي الاكسبكتورنت اللي هو الجوافينيسين. ده بيقلل السيمبتومز دي، زي ما قلنا برضو زي اي اكسبكتورنت، بيزود الفوليوم وبيقلل الفيسكوستي بتاعه السبيوتم، وبالتالي بيهلب الريموفال اوف ذس سكريشن. خلصنا كده الجزء الاولاني من الاكسبكتورنتس. نمره 2 اللي هو السيداتيف، كان عندنا نمره 2 ستيمولانت او الاروماتيك اكسبكتورنت. بيسموه اروماتيك لانه بيبقى يعني ممكن يبقى فيه اروما، يعني ريحه طيبه. الستيمولانت دول عندنا بقى ايه الوظيفه بتاعتهم؟ نمره 1 هو بيعمل ستيموليت الهيلينج والريبير اوف ذا كرونيك انفليمد ميوكوزا. طيب ليه بيعمل ستيميوليشن للهيلينج؟ خلاص بيزود الهيلينج تيشو، او بيزود الريبير بتاع الانفلاميشن، وبالتالي دي حاجه كويسه في الريسبيراتوري سيستم. نمره 2 بيقلل الاماونت اوف سبيوتم، وكمان هو ليه مايلد انتيسبتيك اكشن. مايلد انتيسبتيك يعني ايه؟ يعني زي مضاد للبكتيريا، بيقتل شويه البكتيريا الموجوده في المكان، وكمان بيقلل الاماونت اوف سبيوتم. نمره 3 بينهبت السكريشن اوف سبيوتم، كمان احنا قلناها قبل كده، بيبقى decrease الاماونت وكمان انهبت السكريشن. ان هو بيستخدم في حالات اللي فيها سكريشن كتيره، زي suppurative lung diseases زي اللنج ابسس او البرونكيكتسس. يعني ايه suppurative lung disease؟ زي ما قلنا في بعض الديزيز بيبقى معاها release of large amount of بص، ماشي فيها البص ده، هو ده اللي بيعمل يعني هو ده suppurative lung disease. في حالة اللنج ابسس اللي هو الخراج في الرئة، او البرونكيكتس ده برضو ديزيز موجود في الرئة، هندرسه بعد كده في ان شاء الله لما نروح البطنة. بيبقى معاه release of large amount of sputum وبص. فلما بستخدم الستيمولانت expectorants بيقلل السبيوتم. نمرة 2 من الأدوية اللي بتستخدم في علاج البرودكتيف كف، وبتستخدم مش لوحدها، بتستخدم مع الاكسبكتورنتس. دايما هنلاقي ان كل الأدوية الكف هنلاقيها عبارة عن combination of mucolytic و expectorant agent. الميوكوليتيك ايجنت من اسمها ليتيك يعني بيكسر، وميوكو اللي هي ميوكس، يبقى هي بتكسر الميوكس ليكوفاينج ذا فيسيد سكريشنز. هم ما بيشتغلوش كاكسبكتورنت، يعني هم ذات نفسهم مش بيعملوا طرد للبلغم، ولكن هم وظيفتهم ان هم بيليكويفاي، يعني بيخلوه more or less fluid، وبالتالي هيزود الاكشن او enhance الاكشن بتاع الاكسبكتورنتس. بستخدمه في حالة الأكيوت والكرونيك برونكايتس، ينفع في الأكيوت وينفع في الكرونيك. أمثلة للميوكوليتيك ايجنتس عندنا البروموهكسين، كلنا نعرف البايسولفون موجود في صورة أقراص وموجود في صورة سيرب. نفس القصة برضو ان هو بيقلل الفيسكوستي بتاعت البرونكيال سكريشن. ازاي؟ عن طريق ان هو بيعمل ديبوليمرايزيشن اوف ذا ميوكوبوليساكرايد. ديبوليمرايزيشن يعني بيفك الروابط ما بين الميوكس بارتيكلز، وبالتالي برضو هيساعد في خروج الميوكس. ده بيتاخد اورالي.
في نوع تاني اسمه كربوكسي ميثايل سيستاين. الكربوكسي ميثايل سيستاين ده كونتين فري سلفرايل جروب، هو التركيبة بتاعته فيها سلفرايل جروب اللي هي الاس اتش جروب. بتعمل ايه الاس اتش جروب او السلفرايل جروب دي؟ بتعمل اوبننج للداي سلفايد بوند اللي موجوده في الميوكس. نفس الفكره بتاعت الديبوليمرايزيشن، بس عن طريق ان انا بكسر الروابط الكيميائيه اللي موجوده، بكسر الداي سلفايد بوند في الميوكس. كمان ان هو بيعمل ريديوس للميوكس جلاند هايبربليزيا. هايبربليزيا يعني ايه؟ يعني زياده في عدد الخلايا الموجوده وزياده في حجم الخلايا، فانا بقللهم وبالتالي بقلل كميه الميوكس الموجوده، بقلل كميه البرودكشن بتاع الفيسد ميوكس، بس انا بزود الفوليوم اوف ذا ميوكس. بس ساعتها بيبقى ايه؟ بيبقى الميوكس ده ليكويد، وبالتالي بقدر اخرجه بسهوله. وزي ما قلنا الحاجات دي ما بتتاخدش لوحدها، لازم يكون معاها اكسبكتورنت. المثال الثالث زي الاسيتايل سيستاين. الاسيتايل سيستاين زيه زي بالظبط الكربوكسي ميثايل سيستاين اللي احنا خدناه قبل كده. ده بيتاخد بالانهاليشن. طب هل ليه استخدام تاني الاسيتايل سيستاين؟ ممكن استخدمه في حالة ان انا الباراسيتامول توكسيستي. الباراسيتامول لو اخدته انتوا عرفتوا الكلام ده قبل كده، لو اخدته بكميه كبيره بيعمل هيباتوتوكسيستي، بسبب ان هو بيعمل بيقلل او بيعمل ديبليشن للاس اتش جروب اللي هو السلفا جروب، فده مصدر للسلفا جروب، وبالتالي هيعمل تريتمنت للباراسيتامول انديوزد هيباتوتوكسيستي. رابع حاجة في الجروب دي اللي هو الانزيمز. برضو الانزيمز دي هتعمل لايسس للميوكس، زي عندنا الكيموتريبسين والتريبسين، دول بديهم اورالي. وزي مثلا الدونريز الفا، الدونريز الفا او الدايوكسي رايبونيوكلييز، ده بديهم عن طريق الانهاليشن. شكرا جزيلا للاستماع، ويا رب ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المحاضرة.